قبل لا تجي قول لي. بجي الحين. واحد. بس اصبر. يلا. 1 2 3. والله غبي، والله غبي. السلام عليكم، اليوم جيتكم مقطع جديد. اليوم معي دحوم، راح نلعب map تحت المويه. okay، اخبارك دحوم؟ عساك طيب؟ هلا والله. طبعا هذا الحساب وحسابي الثاني. okay، شكرا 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 الجوكر، جوكر هو اللي اعطاني حساب على السناب، اعطاني هذا الحساب قال خذ لك، يعني ما ادري ايش اقول، حساب من ال season الثاني مثل ما تشوفون، فلوس واشياء خرافية. فشكرا شكرا جوكر، وشكرا ما ادري اقول، قسم بالله شكرا. code shop اللي تحت، شكرا اللي حطوه. باذن الله يوميا راح يكون في بث مباشر على تويتش بعد صلاة الفجر، تابعوني هناك على تويتش وتعالوا بعد الفجر، السالفة 2 من 10 يعني. بثوث بعد صلاة الفجر تقريبا، اذا ما بثيت فاعرفوا انه في سبب في النت او شيء زي كذا. ومقاطع يومية في رمضان، مقطع الساعة 10 في الليل ان شاء الله. وخلونا نبدا في المقطع. level 1 use code ما VSL. If you are default then through this door. If you are default شو يعني؟ يعني هذا noob. افا يقول عن منو ما هقيته منه. طيب هذا دخل طيرني. احنا default صح؟ wow والله بغيت اجيب مرة يجي، صدقني مرة يجي. انا ما اشوف شيء الله. okay في فخوخ، مرة سهل مرة سهل. شوف انا بعطيك الفكرة دحوم، يجي ترمي ال balls okay، ارمي على الطرف، خليك ورا الطرف شوي، واذا جيت تنفجر نط فوقها اتوقع. ايوه والله قريب. تقهر. جيت عندك ها. شوف شوف شوف. عندي لو رميتها تحت كذا، شفت؟ على الطرف بس كذا على الطرف. ما قلت كرر الكلام بعد. كذا على الطرف. شفت؟ والله انت مشكلتك انك ما حطيتها بعيد عنك شوي. متى تعرف انك جبتها صح؟ اذا دخلت في المويه فوق مرة طولت فيها. برب default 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 default، امشي بسرعة. نفس المكان طيب؟ اتوقع. انزل. ايوه كويس. طيب وش؟ ليش قاعد تجرب فوق؟ عشان stage. اما عكس هنا stage. طيب طيب قول لي طيب. يا اخي انت غبي يا اخي. والله اني غبي. Great job keep going. طيب وين نروح الحين؟ طب كذا عادي؟ قاعد افكر الحين وين نروح؟ اصبر طيب. طيب وين نروح الحين؟ طيب careful don't fisherman، fisherman's hook. وش ذي؟ اصبر اصبر. لا اتوقع بتكون قد الله ياخذ اللوحة يا شيخ. ايه ما قاعد يرقيني. دقيقة دقيقة اصبر لي. لا تقول ال default خربان. default خربان ترى. ام خربان. لا تكفى. لا تكفى ما اخذ. نشوف. تكفى. لا هذا يشتغل اللي بعده. عندي بس ما يشتغل. اخر. لا والله ما يشتغل. ولا يكون هنا. اصبر احاول اغش شوي. لم تزبط. طبيت برا ال map. هذا اللي كنت ابغى اسويه انا، ابغى ارقى فوق. bro يا bro. بس انت راح منك الثلج، راح منك السرعة. سوي respawn احسن لك. ايه ايش صار لك انت؟ سمعت صوت balls. عندك. رحت لها من فوق. رحت من فوق كذا الماي دخلت فيها. طيب ليش ما عديت ال default يا غبي بال pinballs؟ من وين جت ال pinballs دي اصلا؟ بروح لديك ال default. من وين جبتها؟ ما ادري. تبي؟ ورا. امسك امسك. لا لا خل معك خل معك. تعال امسك تعال امسك، معي انا كثير. طيب خله بعدين اذا عدينا اصبر. والله شلون اهوش الواحد الثاني؟ لا. تعال اروح بس اسويها من هناك. سويتها. كذاب. سويتها بغش. بال pinballs. بال pinballs وصلتني على ال stage ثم مت. خليني اسوي respawn. انا شلون جتني pinballs؟ والله جيت توني انتبه. اوه والله ما انشالت الحين. اي ما تروح اذا مت. اصبر قبل لا تجي قول لي. بجي الحين. واحد. بس بس اصبر. يلا. 1 2 3. والله غبي والله غبي. والله حاولت اهوش له بس انه 1 2 3. تعال امسك. عطني. كيف سويت الحين انت؟ من هنا. شوف الثلج. okay. شلون مشيت ما مشيت. الزبدة الثلج هنا وخلى نفس الحركة ذيك اللي تخليها قدام ثم تنط فوقها. معك 5 عاد يا ويلك. تعال هوش افخاخ. تعال امشي امشي هذولي. مرة ما اثق في نفسي. خلاص. لا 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 ليه؟ وقفت ورا. اي ما مت انا، وانا تحت هنا. اهم شيء خذيت stage بس ها. إيه. okay تعال امشي ورقة ما احتاج. هذه okay خلصت الفوز بس جبتها؟ easy. هذه كلها باركور، اموت اذا لمست الارض. اي تموت تموت. ما كيف ما ما مت؟ ما مت. وداك الله عليك. ايه الله عليك. اخيرا. هذا اسهل بكثير. اقول لك اسهل بكثير. يا اخي 2,000 years later. والله اكره map يمكن بواجهه او واجهته في حياتي. ايه اخيرا. وقفت اللوم، شوف طالعني طالعني اللوم. انا اقول لك RIP من الحين. بعدين بديت تروح تاخذ شوط كامل. يا والله ساتر. يرفع الضغط يا سلوم، والله انه يرفع الضغط. ايوه لا تكفى، ما في اغلط هنا تكفى. شوف الكلب حاط فوق راسي شيء يصقع فيه. طيب تروح من ورا مثلث. لا دحوم تنط. نطيت في شيء فوق راسي يصقع. الله هانت يا اخي ذي صعبة. يلا ركز ركز. يا اخي النطة ليش ما نطة كامل؟ ليش ما نطة؟ خرب النقص، خرب النقص. الله ياخذه. بسم الله. يا اخي اضغط space يا اخي. طيب بسم الله. وين نروح بعدين؟ دحوم وين نروح؟ ضيعت انا. اروح يسار فوق مثلث. ايه فوق مثلث. مثلث اشوفك مثلث. قمت انطط قدام خلاص. 3 2 1 بسم الله. بس وقف وقف. هادي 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 سلم، هادي هادي، نقزه طبيعية. وخر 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 تملكني بعد. ابلع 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 ابلع. امزح امزح. وش ذا؟ شوف هذا على طول انجز، اول ما تاخذ speed. حلو. طيب هذا ما ادري شو وضعه، ما نزلت. بسم الله. اوه اوه انجز بس. وقفتك سهلة والله، اسهل من اللي قبل. صعبة صعبة ذي مرة، مستحيل اصلا. انا فوق خليني اموت. ما توصل مستحيل. يا اخي نطيت يا اخي، قطع ام الحالة يا شيخ. ايوه روح دحوم. okay. خرب النقص. هذا لازم ركضه واحدة. وين؟ مستحيل ذا، مرة بعيد ذا، ما يمديك. الرابع انت جبتها؟ لا مستحيل اقول لك. وين؟ ها؟ what؟ طحت والله طيحني. لا قسم بالله. وشو؟ سلوم نزلت. وين نزلت؟ الله ياخذه في what. وين نزلت؟ وين معه؟ ما ادري ما ادري فخ، بس شوف انا الحين واقف تحت الحين ما ادري. okay دقيقة. قاعد اضرب. انت هنا يعني؟ اوه الله ياخذك. وداك ليش حبيت حاط رقم 10 فوق؟ فخ واحد بعد. وخر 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 وخر. شكرا لك. يلا الحين اللي قدامك مو بطالع. اللي قدامك ما طلع. والله واجد. شوف لازم تهوش في البداية بالهذا. اللي قدامك ما طلع اصلا. الله المستعان. الحق كفو. روح روح. ايوه. انا ما اشتغل. ما اشتغل اللي تحت. الله ياخذه لما انا مش اشتغل سبحان الله. شلون انا ذا؟ okay شكرا لك عزيزي دحوم. اللي تحت. اخ طيب easy. والله يبغى يتبلكني. طيب بعدين؟ انت روح قبل عشان تشوف. ايه اوه level 12. Go here if you اشتغل عندك speed، ما اشتغل عندي speed. ها؟ مو speed. Here if you are a default and want to skip this hard level. Hard level؟ والله انا اقول انا اصبر. Great job you are almost there keep going. يعني خلاص باقي شوي نخلص ال map كويس. قدامنا almost. Yep بس لانه مرة easy، بس دخلت الباب المشكلة. لا عاد. لف، انت لاصق في الجدار، ليه لاصق في الجدار؟ انا جيت على طرفها، قهرتني يعني. easy، شلون ما اخلصها؟ اوه الله، شلون جبته والله صدف. تعال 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 هنا، تعال. طيب ما اروح من هنا يعني؟ تعال هنا اول شيء، تعال. ما اموت اهم شيء. ما راح تموت، تعال بس. okay بس token. What damn. حلو حلو، لا مرة easy، لا مرة easy. ذبحني ذبحني. اوه بس ثنتين. بس ثنتين. بسم الله. ايوه هذه جبت انت. okay easy. حلو. اعطى كذا وش اخر دحوم. روح انت تستطيع. لا احد يستطيع ان يوقفك يا اسطورة. استمر الى الامام سر. من الطرف ادخل. طيب ليش تروح تحوش هناك؟ يا اخي ها يخرج. اصبر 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 اصبر، لا تحرق لا تحرق، اصبر لين اوصل. اصبر. ما راح اقول لك وش ال level ذا اللي قدامي. Damn. انا ليش كل شوية اصبر اروح ورا؟ Okay وش ذا؟ GG. اوه GG، خرجتني يا قلت level ثاني يا صعب. Damn. Glider ولا شيء؟ اعوذ بالله. صايمي ها؟ لا ما عندي. في دخل. ما يلنش. اوه damn المويه، كل شيء كل شيء مويه، يمين بالله شكل. اوه في قوارب. اي انا شفتها من تحت. والله damn ال map صح انه يعني مو بطويل بس صعب شوي، والله صعب. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. يا ليت ما تنسوا زر ال like اذا عجبكم المقطع. قناة دحوم في ال description، وقناتي في تويتش في ال description. اللي يبغى يشوف بثوث مباشر راح نلعب معكم او العب squad، اللي يحب يشوف لعبي غير المابات، فقناتي في ال description حق تويتش. بثوث بعد الفجر تقريبا، او يمكن في بثوث تكون بعد على 2 في الليل شيء زي كذا. مقاطع يوميا الساعة 10، فلا تنسون يعني فعلا زر التنبيهات اهم شيء. ويعطيكم العافية جميعا المشاهدة. كود ال shop لا تنسونه. سلام.